السلام عليكم البنات ومرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات جيت نكملوا مع بعض تحدي الحصاله 50,000. كنت درت معاكم هذه الورقة يا البنات اللي فيها 100 خانه، كل خانه راها تعني 50,000. انا هنايا راني مكوشيه حتى 16 خانه، يعني هنايا راه عندي 800,000. 200، 400، 600، ها 800، ها 800,000. غادي نزيد فيها 1 2 3، هكا نزيد فيها 300,000. يعني كل خانة 50، كل زوج خانات فيهم 100,000. هاي 100، 200، ها 300، هكذا راه عندي 1,100,000 بهذا الشكل. هكا راه عندي 1,100,000. ان شاء الله كل وحده دارت حصاله ما تفتحهاش وتخليها وتلم، وفي الاخير تشوف شحال وقت دالها باش لمت هاد الحسبة تاع 100 خانه تجيك فيها 5 ملايين. وهذا التحدي انا اللي دايرة فيه حاجة تاع ذهب، كي نشريها غادي نوريها لكم. حاجة ذهب كي نشريها دوك نوريها لكم. ان شاء الله الفكرة تكون نالت اعجابكم، وان شاء الله نحفزكم اي وحده ماهيش دايرة حصاله دير القلب ودير حصاله وتشري بها حاجة تاع ذهب، ولا تشري بها اي حاجة، اي حاجة راهي في راسها تشريها.